بسم الله الرحمن الرحيم بل بدا ما كان يخفون من قَلْبٍ ولو ردت لا أدل ما عنه وإنهم لا كاذبون وقالوا إن هي إنها حياتنا الدنيا وما نحن بمبؤوسين ولو ترى اذ وكيف على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بنا وربنا قال فارسلوا العذاب بما كنتم تكفرون قد حَسِرَ الذين كذبوا بلقاء إلا حتى إذا جاءتهم الساعة بوتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على زخورهم ألا ساء يزرون وما الحياة الدنيا الا لائب ولو ولت دار الاخره خير للذين يتقون افلا لا تعظنون نعلم انه لا يخزون كالذي يقولون انَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّهُمُ الظَّالِمُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَشْهَدُونَ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا ولكن نصرنا ولا مبتين تكون ما ان ولا قد ان من نبا ان وإن كان كبر عليك إرادهم فإن ان ان في أو سلما في السماء فتاتي ياهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.